البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الحلقه ديال هذا النهار. معكم ام ريتاج من قناه البساطه في الطبخ والخياطه. ان شاء الله اليوم جيتكم بواحد الوصفه ماشي للاكل ولكن للصحه ديالنا. كيف ما كتعرفوا في هذا الفصل ديال الشتاء وسبحان الله هذا العام جا هذا الريح اولا هذا الرواح كيف كنقولوا حنايا، جا صعيب وقاصح وما كيحيدش كيمشي واللي يرجع. صراحه انايا بنتي سالة مع هذا الرواح، خصوصا الكحة اللي بدات الشتاء وبنتي فيها الكحة. حتى جربت هذه الوصفة صراحة اللي نفعتني وهناتني وحيدت لي الخوف. انا كنت كنقول صافي راه فيها شي حساسية ولا شي حاجة. هذه الوصفة البنات ديت بنتي للطبيبة ندوز ليها، وكانت ثاني مره اللي غادي نديها حيت الدواء الاول ديال الطبيبه الاولى ما نفعش، وديتها الطبيبه الثانيه عطاتني الدواء وعطاتني هذه الوصفه اللي هي نحتاجوا لها جوج مكونات. هذا في الوصفه الثانيه عاد غادي نقول لكم باش نستعملوه. عطاتني الطبيبه كيف ما قلت لكم الدواء اللي خديته لها من الصيدليه، ونصحاتني بهذه الوصفه، قالت لي غادي تستعملي لها الدواء وفي نفس الوقت غادي تستعمل لها هذه الوصفه اللي هي زريعه البصله الحمراء. انا هنايا راني طحناها، هي كتكون عباره على حبيبات صغار، زريعه البصله الحمراء والعسل الحر. هذا البنات بصراحه بنتي تهنات وعاد لقات راحتها ولات كتنعس في الليل، ما كانتش كتشوف النعاس في الليل. هاد الوصفه هناتني البنات كيف قلت لكم. كنحتاجوا هاد البصله الحمراء، كناخذ منها واحد تقريبا نص معلقه صغيره، وكناخذ معلقه كامله ديال العسل. ها نتوما كتشوفوا البنات هنايا عسل السدر وكاين عسل الليمون. هاد الجوج هما اللي نستعملوا الاطفال ديالنا، عسل السدر وعسل الليمون حيتاش خفاف. بزاف ديال العيالات كيمشيو يستعملوا عسل الدغموس اللي ما فيه من منافع، كيقولوا راه غادي يبراو في خطره وغادي ينفعهم هذا، ولكن قاصح عليهم، كيجيهم مر حار داك الاخر ديالو، كتجي واحد الحروريه صعيب عليهم، غادي يكرهوا العسل وما يجي من جهته، خصوصا انهم اصلا ما تيبغيوش لينا العسل. انا بنتي كنشربوا لها غير بالصيف، ولكن هانتوما كتشوفوا هاد القريعه راه هاد الكميه كامله استعملتها لبنتي مده دابا ديال شهر، تبعتو ليها نهار نهار لا، ولا بغيتو تعطيها حتى يوميا ما كاين حتى شي مشكل. مهم وصفه فعاله غادي تهنيكم من الكحه ديال الوليدات الصغار وحتى الكبار. ان شاء الله تجربوها وتصدق معكم نفس النتيجه اللي وقعت معي انا مع بنتي. الحمد لله نحمد الله ونشكره. هانتوما البنات كناخذوا تقريبا هنايا نص معلقه ديال العسل هذه ديال زريعه البصله الحمراء. كتمشي عند العطار، خديت 5 دراهم، وهذا الشيء اللي شاط منها راه درت منها قلت لكم مده تقريبا شهر وانا كنستعملها. وهنايا غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره ديال معلقه صغيره عامره ديال العسل الحر، صافي. وغادي نديرها بحال ما هكا وغادي نمزجهم. غادي نمزج هاد جوج مقادير، جوج عناصر بحال هكا البنات. راه يمكن لكم ترجعوا الفيديوهات ديالي القدام وغادي تسمعوا كاع تقريبا الفيديوهات ديالي فيهم بنتي كتكح. دائما بنتي انا كتكح، قلت لكم راه زعما راه هاد السنه سبحان الله شت فيها الرواح بمعنى الكلمه، خصوصا الكحه. صافي البنات كنحصلوا على هاد المزيج هذا كيف كتشوفوا. صافي وكتهزوا هاد الخليط اللي حصلتوا عليه هكا في المعلقه، وكتعطيوه لوليداتكم ياكلوه شويه بشويه حتى كيكملوا هاد المعلقه كامله. وان شاء الله بالشفاء العاجل ان شاء الله. انا هاد الوصفه قلت لكم البنات نفعتني بمعنى الكلمه، ونتمنى ان شاء الله حتى نتوما تنفعكم مع وليداتكم ويتشفاو لكم ان شاء الله. ندوزو دابا الوصفه الثانيه. هاد الوصفه البنات عباره على معقم المنزل ديالكم من هاد البكتيريا وهاد الشيء اللي يكسر هاد الجو اللي ولا عندنا، الله يرحمنا بالشتاء، باش يتغسل لينا هاد الجو عمر بالميكروبات والبكتيريا وهاد الرواح اللي كيف كنقول لكم البنات جا مجهد هاد العام. هاد الوصفه البنات
بعد ما كتسيقوا الدار وتخملوا كديروها راه كتنقي الدار، كتنقى لكم الجوف الدار. اولا حتى الا ما صيبتوش ماشي مشكل، هكا من العشيه ديروها الطريقه. عندي هنايا البنات فليو، شويه ديال الفليو، وعندي هنايا شويه ديال الشيح، وعندي هنايا الخزامه. مقادير على حساب ما زعما شويه من الحاجه. راه البنات ما منقين ما والو، حيت هاد الاستعمال ديالهم ما غادي نشربوه ولا حتى شي حاجه. غادي نجيبو كوكو وغادي نكبو فيها هاد المقادير ديالنا، ومن بعد غادي نكبو على هاد الشيء الماء. هانتوما البنات المهم واحد شويه صافي، تقريبا ما كاملش اطرو. وغادي نسدو الكوكوط ديالنا، وغادي نديرو الصفاره البنات، وغادي نشعلوا على هاد الكوكوط حتى كتصفر لينا، كيغلى داك الماء مزيان وكتصفر لينا الصفاره واحد تقريبا. المهم تجمع لنا النفس مزيان الكوكوط، تصفر لينا الصفاره واحد القسمين ولا هكاك. وغادي نطفيو على الكوكوط ديالنا ونطلقاو. هانتوما البنات الكوكوط ديالي صفرات. من بعد ما كتصفر كنحيدوا ليها الصفاره وكيبقى داك النفس كيدوز مجهد، وغادي دوزوه في الدار كامله وداك النفس هكا كيدوز بحال هكا البنات. كيف ما كتشوفوا كتحيدوا لها الصفاره وكتهزوا الكوكوط وكدوروا بها في البيوت ديال الدار كاملين، وداك النفس كتعطى بالجهد. راه البنات ما نقولش لكم الدار كتعقم من كاع الجراثيم، وكتبقى واحد الريحه في الدار. احسن معطر جو ممكن تستعملوه بلا برودويات بلا مواد معطره للجو. احسن معطر كتبقى واحد الريحه ديال الدار في الدار ديال الفليو والخزامه والشيح رائعه البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه. هاد الوصفات بجوج ديال العسل وزريعه البصل الاحمر، وهاد الطريقه باش تعقموا البيت ديالكم وتعطروه في نفس الوقت. وإلا عجبكم هاد الفيديو ديروا لي لايك وفعلوا الجرس، واللي ما مشتركش في القناه يشترك فيها. الى حلقه مقبله ان شاء الله.